Salam, bonsoir à toutes et à tous. Donc aujourd'hui, je vais vous présenter la recette de shbah safra. Je confie dans ma shbah safra, surtout faire dans hada nsahwa. D'autant plus que vous pouvez le préparer et le mettre dans des boîtes hermétiques ou تحطوه في congélateur ou la تحطوه في هكا en cuisine تخلوه, y a pas de souci. كيجوكم je sais pas كيجوكم ضياف ولا كي تحبوا je sais pas ديروه في اللحم الحلو, تجبدوا شويه حبيبات وديروهم في اللحم الحلو. داكوغ دونك فوالا هنا درنا 3 كيلات لوز مرحي, درنا 3 كيلات لوز بيض عادي مرحي مع كيلو سكر. انا هنا كانت عندي اون كوموند دونك درت كيله شويه كبيره. فوالا مع كيلو سكر, هذاك السكر تاعكم تكونوا رحيتوه دو بريفيرونس, تكونوا رحيتوه وحده في الروبو, نيمبورط كال روبو اللي عندكم اشوا, ولا تجوزولو ضربه زوج بالروبو تجوزولو باش يولي رقيق او ميم طون يجيكم معسل هذاك شبه الصفرا تاعكم. ونطموه بالجون دوف تاعنا. هنا انا راني دايره 6 جوندوف, شفتوا الكيله هذيك اللي كيلت بها راني دايره 6 جوندوف. نتوما تبداو ب 2 جوندوف وزيدوا, بداو زيدوا بالعقل وديروا له رشها ما زهر تاع قيس زوج مغارف كبار ما زهر. داكوغ انا هنا عندي الكيله تاعي شويه كبيره دونك سي بور سا راني درت شويه, نتوما ديروا شويه برك ما زهر زوج مغارف ولا على حسب دوك, هي اوفيت على حسب الكيله اللي تكيلو بها. وتبقاو تخلطوا بيان, تخلطوا وتعجنوه بين يديكم, تحكوا بيان هذاك باش السكر هذاك يدخل بيان في اللوز ديالنا. داكوغ وطموا دونك فوالا, وتشوفوا الا ما طمت لكمش تزيدوا لها. كيما انا هنا على بالي بلي تنطم لي بستة باسكو ما فين نخدموا بالكيلات هذوك, على بالي بلي تنطم لي بسي جوندوف, وانتم لما نطمت لكمش زيدوا. تجيكم اون بات ما هي طريه بزاف ما هي بزاف, تجيكم اون بات شاده روحها. فوالا دونك هنا فوالا رانا نطموا فيها. هي مليح لو كان تخدموها وتخلوها تبات, تحطوها في دون ديروا لها فيلم اليمونتير وتخلوها تبات, ولا تخدموها صباح تخلوها العشيه. حنا هنايا خليناها تريح شويه برك 15 مينوت جوبونس, درناها خليناها تريح 15 مينوت histoire de on était pressé, on n'avait pas le temps. donc voilà, تعجنوها بيان, بقاو تحكوها دوك نحوها من الجفنه تاعنا من القصعه ونحطوها. فوالا فوالا هنا تبقاو تحكوا فيها بيان مع لا طابل مع لو بلان دو طرافاي تاعنا. Maintenant, on va laisser la pâte se reposer pendant 15 minutes. Minimum 15 minutes. Il y a de préférence 30 minutes, 1 heure, 2 heures de temps. Voire toute la nuit, il n'y a pas de souci. Voilà, donc on a نحكموا طابي تاع السيليكون تاعنا ونحطوا لي مو تاعنا في الماء باش يخرج لنا فاسيلمون من كي نقطعوا لاباط ما يلصقوناش في لاباط. فوالا دونك انا راح نخدم قدامكم, نعطي لافي تخدم دونك باسكو قلت لكم هذه سي اون كوموند. دونك تحبوا تخدموا تحلوها دون ان ساشي, حلوها. تحبوا تحلوها سور ان تابي تاع سيليكون, حلوها. ديروا فيلم اليمونتير فوق لاطاب, ديروا يا با دو بروبليم. ولا درتوها قباله فوق لاطاب ما عندكم ني هادي درتوها قباله فوق لاطاب, ديروا شويه مايزينا. فوالا مي دو بريفيرونس ساشي. وتحلوها ليبيسور تاعها تكون ماشي بزاف, 1 سنتي من 1 سنتيمتر حتى ل 2 سنتيمتر, عندكم من 1 حتى ل 2, حنا درناها 1 وشويه 1 سنتيمتر شويه. فوالا تحلوها بيان. en fait نديرو لو ساشي باش ما تلصقناش برك بور فاسيليتي لو طرافاي. هذا مكان باش ما نقعدوش كل دقيقه يدينا يتلاصقوا الغولو تاعنا يلصق اكسيتيرا. فوالا نجيبو لي مول تاعنا ونطبعو ومن بعد تيك نحاهم. لي مول تاع شبح الصفرا راهم باينين, كاين دي بتي كور, كاين دي بتيت فلور, كاين هلال, كاين تريونغل, ترافل, كاين بزاف لي موديل.
فوالا ونقعدو نطبعو في لي مول تاعنا بلوتو في لاباط ديالنا. ابخي اون فوا نطبعوهم نديروهم نديروهم في البلون دوف، نجوزوهم في البلون دوف اون بروميير فوا. ابخي نحطوهم يتقلاو، الزيت تاعنا تكون سخونه، نكونو سخناها، نحطوهم يتقلاو اون سول فوا. ابخي نحوهم نخلوهم شغل بيوضه شويه، نحوهم نحطوهم sur le côté، نخلوهم يبردو. اون فوا يبردو نعاودو نرجعوهم يتقلاو، نقلوهم دو فوا. ابوبري ليبيسور تاعها 1 عندكم من 1 سنتيم حتى ل 1.5 2. moi je trouve que 2 c'est trop. donc voilà. تحبوا ديروهم في المايزينا ديروهم اوليو ما ديروهم في الماء ديروهم في المايزينا، يا با دو بروبليم. فوالا ابوبري هنا درنا لكم باش تشوفوا ابوبري حتى قلت لكم 1 او 1.5 ابوبري. فوالا هنا حكمنا البلون دوف تاعنا ونجوزوهم في البلون دوف، نمسحوا لهم مليح هذاك البلون دوف اللي فيهم بالبابي ابسوربون ولا بان طورشون يكون نقي يعني سبيسيال، تخلوه هكا برك لي غاتو ايتو، وتمسحهم تنحوا لهم كاع هذاك البلون دوف، تنشفوهم برك وتحطوهم. فوالا فوالا دونك هنايا نحوا لهم ليكسي تاع البلون دوف. بون هنا داك المورسو ما ضربليش مليح سيتو. تمسحوهم هكا تحطوهم دو كوتي. ابخي تبداو تقليوهم، قلت لكم تقلوهم اون فوا ومن بعد نحوهم شويه بيوضه يكونوا ابان دوغي. ابخي نحوهم وعاودوا رجعوهم يزيدوا يتقلاو اون دوزيام فوا، وتكون يكون شبح الصفرة تاعنا واجد. فوالا vous allez voir que c'est facile à réaliser et vous pouvez préparer une grande quantité وتحطوها soit في le congélateur soit dans une boîte وتخلوها في البلاكار ولا بلاصه اللي ما تكونش يعني في كوزينه بزاف سخونه ولا. مي دو بريفيرونس ديروهم في كونجيلاتور، الا كانت عندكم بلاصه ديروهم في كونجيلاتور وكل يوم تجبدوا شويه يكونوا يجوكم ضياف ولا تلقاوهم واجدين. تجبدوا 10 حبيبات تزيدوهم في اللحم الحلو، كي ديروا اللحم الحلو تاعكم يسخن رموهم في المريقه هذيك اللي فيه، رموهم ياخذوا ماشي ميم با الغلياج ولا تسخنوا، غير تسخنوا اللحم الحلو تاعكم ارموهم فيه ابان ما تلحقش ياخذوا الغليه هكا دخلوا وخرجوا ونحوهم. فوالا هنا سينا برك نشوفوا الزيت ولا يسخونه مليح. ابخي سخونه بزاف الزيت باسكو حماروا لي هادو الاولين دونك الزيت كانت سخونه بزاف. درنا حبه برك باش سينا اسكو الزيت يسخونه مليحه ايتو. هنا ابخي عاودنا نقصنا كانت قويه النار سخنت بزاف، من بعد عاودنا نقصنا لها. وتستفوا حبيبات هذوك تاعكم تاع شبح الصفرها تحطوهم نخلوهم يتقلاو. قلت لكم ياخذوا اون بال دوغور، اون جولي دوغور، ونحاهم. صبعي يدخل في الزيت هنا هنا الزيت كانت بزاف سخونه سي بور سا يحمروا بالخف، دونك نتوما ما تخلوهمش يحمروا لكم بزاف. راكم تشوفوا بليك هنا حمروا بزاف، كي يحمروا بزاف نو سي با سا. هذه الفاغا الاولى حمرت لنا شويه، حنا ما نسحقهمش حمراء اسو بوان. خلوهم يحمروا. نحيوهم حطوهم sur du papier absorbant وخلوهم يبردوا شويه، ما يجوا يبردوا ويكملوا يطيبوا بهذيك السخانه تاعهم يكملوا يطيبوا. نحوهم كيما هكا فوالا كيما لا دوزيام فاك لا دوزيام فاك شوط نحوهم شويه بيوضه. ابخي خلوهم يبردوا، اون فوا يبردوا نعاودو نرجعوهم في الزيت يزيدوا كاين اللي يديروا لهم بلون دوف دو فوا، مو جيم با نديرهم دو فوا من بعد كي يتقلا يبقى فيه هذوك الدويرات صغار جيم با، اخر تاع يدخلوا في لاصوص ويخرجوا ويتنكلوا دونك فوالا كاين اللي يدير لهم بلون دوف ا سو مومون لا كي يخرجوهم يخليهم يبردوا يعاودوا يجوزوهم في البلون دوف ويعاودوا يقليهم. انا ما نجوزهمش بلون دوف نديرهم ديريكتوم، يعني نوريكم كيفاش نخدموا حنا، كيفاش نخدم انايا وكيفاش نخدموا حنا.
هذاك اللي في المقله، هذاك الفتات اللي في المقله عندنا حبه ولا 6 حبات تحلوا لنا. هذاك اللوز. فوالا عاودنا رجعناهم في الزيت هكا، دخلوا وخرجوا في الزيت وصاي راهم واجدين. اون فوا يزيدوا يحمروا شويه، نحوهم نخلوهم يقطروا في بابي ابسوربون ولا كسكاس ولا واش عندكم شي اللي كاين، ديروهم في كسكاس معليش، باسكو كسكاس يقولك يخلي الحاجه تقعد كروستيونط كو سوا دي فريت ولا يقعد الحاجه تاعكم تقعد كروستيونط. بابي ابسوربون يقولك ينديهم. دونك فوالا نحو لهم هداك الزيت تاعهم حطوهم اي فوالا صباح الصفرا تاعكم راه واجد. فوالا هنايا شبح الصفرا تاعنا هاوليك راه واجد او قدامكم، هاوليك كيفاش يجي. وهنايا قسمت لكم زوج حبيبات باش تشوفوا كيفاش يجي لداخل عادي نورمال. فوالا ميرسي ا فو.